اللي خصكم تعرفوا، وهو دولة بولندا ولا دولة ليتوانيا فيهم جوج ديال spring، يعني جوج ديال المواسم الدراسيه. تقدر تسجل دابا على قبل شهر 9 او لا على قبل شهر 2. دابا مثلا دعاء هي توصلت بالاقامه ديالها، ولكن عندها الحق انها تمشي تسافر لواحد شهر 9، يعني عندها دابا تقريبا 4 شهور توجد راسها، سواء نفسانيا، الحوايج ديالها et cetera، فين غادا تمشي، تحجز ال dormitory ديالها، تيكون عندها واحد يعني حدود كبار باش ت réserver في ال dormitory اللي بغات، ولا انها تقلب على الكرا، ولا بزاف ديال الحوايج. يعني تيكون ماشي مضغوط، ماشي les cours مشاو عليهم، بالاخص الجامعات الحكوميه، انهم القراية في le 1 9 راهما تيبداو في le 1 9، يعني الا ما مشيتيش في ذاك الوقت تضيعوا لك les cours ديالك، بزاف ديال الحوايج. تنشكروك دعاء على الوقت ديالك، على انك شاركتي مع الطلبة المغاربه، ونتمنوا لهم التوفيق كاملين. ما كرهناش شي كلمة اخيره، واش تنصحي الناس انهم يدفعوا مع المكتب ديالنا، شي كلمة من القلب للقلب. اكيد، انا كنصح الناس بزاف انهم يبداو la procédure مع ال Service Agency Global، حيت ايوب من البداية هو معاوننا، يعني ما خلى حتى شي سؤال في البال ديالنا، كان كيجاوب ديما على الاسئلة وديما connecté، يعني ديما كيجاوب على الاسئلة وحتى منين تتواصلوا مع المكتب ديالنا، واش كاين شي نهار تتواصلوا معاه ما تجاوبكم حتى شي واحد؟ ديما que ce soit انت ولا اسماء، ديما كاينين، ديما كتجاوبونا. حتى في ال groupe فاش كنسولوا الدراري اللي معنا في ال groupe ولا البنات كيجاوبوا ديما الصراحه. وحاجه اللي خصكم تعرفوها وهو انه حنا مكتب Service Agency راه اللي تيدخل معنا راه تولي بحال واحد العائلة كبيره، يعني راه دايرين واحد ال groupe ديال الطلبة المغاربة كامله. علاش؟ شخصيا انني النهار الاول مشيت فيه لاوروبا اكتشفت بزاف الحوايج، ما لقيتش الدراري مغاربه، ما كريت، يعني كل واحد تولي ملاهي مع راساتو، ما كاينش اللي غيتلقى لك ولا يعاونك ولا كذا. من تما بدا الحلم والهدف انه المغاربة دائما نجمعوهم. يعني ملي تتسجل معنا راه تكون مع سواء 30، 50، 60 طالب مغربي اللي الوجهة ديالو ولا الحلم ديالو هو انه يكمل القراية ديالو في واحدة من الدول، تتكون فاهمين. والحاجة الاخرى اللي مهمة وتنأكد عليها هو المكتب ديالنا الا ما كنت عندك الشروط راه ما تنقبلوكش، ما تنبداوش معك الاجراءات، ما تناخذوش الفلوس. يعني في الاول سواء الدعاء او الاخت ديالها شفاء، حتى تنشوفوا تنقولوا voilà ال pourcentage اللي غادي تقدر يكون عندها، يعني الحظوظ ككل والجامعات اللي غادي يقدروا يقبلوها قبل من احنا ما تنبيعوش الوهم، يعني تنعطيهم الصراحه، وكذلك سواء معها هي ولا مع الطلبة كاملين.